يو السلام عليكم الدراري والدريات، معكم تيتوك فيديو جديد. الفيديو ده هو اول فيديو عندي في هذه القناه، اذا ما تنساوش معكم واحد like وتخبطوا ديك زر الجرس باش يوصلكم ديما جديد. الفيديو نعدلو استعراض الحساب، يلا نبداو. اول حاجة الدراري كما كتشوفوا ها هو ال compte. قبل ما نبداو كما كتشوفوا تما prime 3. هاد ال compte هذا تقريبا 7 سنين وانا كنلعب فيه من بديت 2018 بحال هيداك. ما الدراري prime 3 ماشي شي حاجة، هو compte عادي ماشي شي compte عامل لي هو واعر وكذا. المهم هيا في هذيك شهر 9 سنين هكا 8 2027. المهم نوريكم فاير باسات الدراري دابا كدا. المهم الدراري compte طايح في blacklist، تشوفوا في ال ranked 0-0. الدراري شوفوا fire pass، fire pass قدامي عندي. المهم شوفي شوف شحال شوفي واحد royal pass الدراري و4 ديال ال fire pass. هي هاديك 4 fire باسات وواحد booyah pass الدراري. المهم ماشي شي حاجة دراري. دراري متنساوش معكم واحد like الدراري. اي دري في ال rank ديك 0-0 حيت كنت طايح في blacklist ليا الدراري. كنت بانيت 7 ايام ودابا طايح في blacklist. قالك تيسالي ال saison 3 squad باقي له 58 يوم. المهم ها هي فيديو الاخر قاتل 4871 299 ربح. ما كنلعبش انا بزاف هادشي، على وليت كنلعب غير الرومات ال squad. المهم السلوحه الدراري كتكسب لكم qualité طايحة، من بعد نزيدو نحسنوها ان شاء الله. الدراري دابا ندخلو نشوفو الاسلحة ديالي. عندي واحد عندي 285 83 سلاح، وواحد كيتطور 33 دي هادو. المهم عندي سلاح نادرين، عندي نوادر في ال compte. المهم ال compte الدراري هذا نعدلو لو وصلنا ل1000 مشترك نعدلو مسابقة ليكم الدراري. المهم سلوح النوادر هنايا كدا. كنت عامر ماشي عامر. الدراري ندخلو نشوفو الملابس. الدراري بلا ما قلت لكم مش عارفين شي سكينات كاملين غنشوفوهم بحال هيدا. الدراري عندي الدينو كدا هاد القرش. الريحة ديال كاكاشي شكاكي ولا كاكاشي ولا ما نعرف. المهم الدراري الرقصات عندي الرقصات كدا. هذا الرقص ديال booyah pass، هذا هو booyah pass الواحد اللي شفيتو الدراري. كما كتشوفوا الدراري ما مشارجيش انا باخر سكينات كدا. موالات كاين دايرين هنايا موالات قدامي، حيت كنت نطيح لي عاوتاني في تاكيد الهوية واحد عام ديك 2000 فوق 2022 حتى 2024 ولا 25 تفتحت. كتشوف الدراري في هذيك الحصان حتى ديك مكتب عليه هنا 91 مكعب ديال قطعه ديال magic. المهم كاين ديك بطاقة قدامي كدا. الدراري هادشي ما كان في هاد الفيديو، ما تنساوش معكم like، abonner، وفعل زر الجرس. كما قلت لكم الدراري لو وصلت 1000 مشترك هاد الشهر هذا غادي نعدل لكم هاد ال compte، مسابقة ليكم الدراري. يلا تهلاو ليه مع راسكم و peace.